بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا، موضوعنا اليوم حول أهم الأعشاب لعلاج الكحة أو السعال الجاف. هناك العديد من الأعشاب الهامة لعلاج السعال الجاف والتخلص منه. نستعرض الآن أهم هذه الأعشاب التي لا غنى عنها في كل بيت. الجوافة لعلاج الكحة. تعتبر أوراق الجوافة من أفضل العلاجات المتاحة للكحة، حيث تستخدم أوراق الجوافة المغلية كشراب للتخلص من الكحة الجافة، بل إن بعض الشركات قامت بالفعل بتصنيع أدوية من أوراق الجوافة لمعالجة السعال، وهي من أكثر الأنواع مبيعا لفعاليته العالية في القضاء على السعال. ودائما وأبدا الحمد لله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وإلى اللقاء مع معلومة صحية جديدة.